واش صرالو؟ على بالك شادها ايه شادها في الحانوت قاعد غير ياكل. تاعش. وش يدير يفد الصبح يقول لي نروحوا للوطه. ولا تعرفي بغيت نشري لك هذه، قال لي على ما تشريها الجميلة. قال لي لا هكا نزعف. les commentaires الشهدوا اخي كتبوا لك les commentaires. شا قال لي الحسين؟ شا قال لي الحسين؟ ماشي قال لي ما تشريها لهاش. ها خبروها. خبروني. راك les commentaires هما اللي يطلقوا الخبر. مين دخلت نشري لك هاد الشيكولا شوف كي دايرة. وخر غاديك. flan. لا هذا ماشي flan. كل نوتيلا. هذه كارثة. جميلة كولي وغسلي هذه دسيها غايو بالبلع تاعها في صفي. شا قالوا كتبوا لك غدوه ماتش. بصح تاع ماتش خيتي حنا تقولي ما نشرنا. بصح ما نتبعوش. كل حيا الجاوي راهم يقولوا لا، راهم يقولوا شنو لا. خسر اختي؟ شنو اللي قالوا لا؟ راهم يقولوا لا. يا تبراتي انا اللي نكذب والحوسي قال الصح. لا لا ما نشوفش. لا راهم يقولوا واه. لا. الحوسي مين دخلت نشري لها شيكولا قال لي ما تشريلهاش. قال لي لا راك خايت. شا قال؟ لا. انا تفكرتك. شا قالوا لك؟ بصح هكا نزعف. شا قالوا لك حبابك؟ قالوا لي واه. انا قلت الشيء طيح الساكو. ها هي وينه؟ هذو انا شي قعدت نقول الشيء من جميلة قال لي ليه تشري جميلة عندها كش بالزيادة. فرنسا تجيب لها غدوه صوالح. لا بصح ما قالش لي هاني في لوبي. شا قالوا les commentaires؟ شوفي les commentaires. علاش شكون اللومه؟ شوفي les commentaires. هاني في لوبي. سقسي les commentaires حبابك وحبابي. صح هذاك وحبابه وهما يقولوا الحقيقة. مين دخلت نشري ماشي قال لي ما تشريلهاش. فاطمة موح الغالي كان حاضر ويسو هاكي الباستيله دير تاتا الشيشة. الشيشة كاع قالها. ويعرفوا مالا كاع راهم عليك. ماشي انا. حسين لا نزعل. موح الغالي والدخله الزينة كادير وناس الزاز فتحي خويا في الغيبية. تندمي. على تندم. هل جاو. هل تشوفيني تندمي؟ قالوا لك السؤال هو شا كتبوا؟ سيسين وكتبوا الحسين كتبوا. موح. انا نشري لك هما قاعد يقول لي قال لي صايرة عندها كلشي بالزيادة في دارك ما تزيد تذكر اللوطه. نخيتك اللي مويسه. سجل كلشي. نبغي هذا تعرفي شبيه. ديري لي بوقال وعمري لي فيه كاع كلشي شوية شوية ياك. حرزي ديري لي ديك يخمروا. ما ديريش الجراثيم تاع ليديك، حلي الشكاره وديري في البوقال باه ما يثمروا ما يخمروا. حرزي عندنا حد طوعي من الشجرة. جميلة ما كي غير ما كي جيعانه. ما بغاش يكمل مشي. قولي ما شاء الله، قولي ما شاء الله، قولي ما شاء الله وطلبي ديك النعمة اللي كي تاكلي فيها طلبي منها السماح. علاش؟ سلمي عليك سولها الحمد لله. يا كسيار يا كسيار يا اللي جيتي من وهران. صح. ما حاولتش. صح. قولها الحمد لله هي النعمة اللي جيتيني من وهران، هذا ربي يبغي هذا الهدر سبحانه. صح الحمد لله هي النعمة اللي جيتيني من وهران. ما شاء الله الرحمن، واه يا ربي يا ربي يا حوجي هذا. شوفي الساك تعرفي ذا راه جاي ولا اختك؟ جاي من وهران. خافي لا نقدر معنا حد اخويا نقول لها حاولي النعمة باه ما تروحش تخلي. عالي. شو عالي؟ شكون عالي؟ ما عرفتش. انا نطلب النعمة خاطر النعمة كي تدور على بنادم صايي طلبوا النعمة مي تكونوا تاكلوا سامحوا النعمة. كنا في صديقي قلنا صاحبك ما يتبعك. لا ماشي كيما شكون يومي؟ يومي ما على باليش. ديري الكريمة مسكينه انا خيتك. تجيني 6 ملايين ولا 10 ملايين. موح خويا انا خيتك. صاحبتك ديك تاع القش قولها سفيان كان في وهران. عيطت بصح انت ما عيطت. واه بغيت لك القش اختي زعما مش عندي فيها. هادو صحابتك ثاني مش لك لي غوب. مرام خاطر كنت كيفك قاعد ضارب الدنيا ب 16. يومي. شاهي يومي. شكون يومي؟ شتي داك البجاوي مسكين. واه قلت له قلع المنقوس قبل حكا تجي عنا يقعد. ايه يقعد. واه ضيف عنا مسكين. يقعد مع يومي. ها؟ اشقر هو. جميلة ما كتعرفي اشقر ما تحط شكيبه تحط ليك هنايا نتايا نحط وجهي هاك نزيد الدم. وتبرادي راه البريق ما. شلي هو الضيها راه البريق ما. وحطي لي كيساني ما عندك كي تلفت ها راه البريق. يا تشوتشو لوكو الاخرين عرفتيهم كيسموهم الاشقر. الاشقر عرفتيه يا خياتي؟ كانت جايبت لي لاتاي في الاخرى سموها طاوه. طويبه. حللها العينين، روح حللها العينين. طويل. تحطي لي لاتاي في الطاوه وانا برقاواتي وحاوتي. خليني ندم ما خليني نديرها. يا حاوتي. غسلتي هي البريقه. شلتها يا صار شلتها. تحطي لي ديك في المصحف. لا راك هنا معايا، ما هذه ماهيش مليحة. ما جبتي لي الطاوه. خالتي. شلتها. جبتي لي لاتاي في الطاوه وانا برقاواتي. الاخر حط. قالها طويلي باتوا هنا والحمار لا. دقة دقة كل خرج. جميلة مازال عليك الحال، جميلة مازال عليك الحال، ودعوة شرك باتك ولبستيها عباية وبرنوس ليا. علاه؟ وين بغيتيني نزيدك؟ وين نزيد؟ ولا خايمة وايوا. لا خافوا الله، خافوا خافي خاف ربي. الله صوتوا فيك. خافوا الله وخافوا ربي. لا خافوا الله. كيف جابت لي لاتاي في الطاوه؟ بريقه مغسول. ها ببرقاواتي وبام عيني وفيهم ريحه تما. والله لا جابت لي، لا مخرى ليا كان غادي كينا خير غادي ما ذي حاله. هبلت. حي غادي. قالت بلا هبل تمدي الشعر. انا هبلت. اللي يهبلني يهبلكم، واللي يضرني يضركم، اللي عيب على العباية الكسيره يلبسها، واللي قال لك سفيان هبل، واللي يهبل يدخل للجنة. ارواح ارواح نهضر معاك. البوهالي يدخل للجنه، البوهالي رافد عليه ربي القلم تاعه ما يكتب لا الاحمر لا الخضر. بات عيني بالهبال، الله يهبلني ويعطيكم انتم العقل تدخلوا به للنار. واخا يستفتي عليا. قال لك قالوا سفيان هبل، البهلول يدخل للجنه، البهلول يصرفوا عليه، البهلول قال لك يدخل كاع للجامع ويعطوه احترام، بصح اللي بعقله يدخل للنار، خاطر ربي راه يسجل. يعني طلع لي. كيديرها زينة ويدخل. كيما انت كي دارتها زينة عباية وبرنوس وراها السكر جميله. ها هو السكر كركز. ما شحشحتيش النعناعه. كيفاش شحشحتها؟ ما فهمتش. ختي دي. تعرفش عرفش تحت. دوكا دوكا كل اخرى تشكك عندك كي راه يدير فيك في الاول. لا غريانة غريانة طحت عليها. جميله. تصوتوها غريانة. خاصي النعناع وديري هنايا، ديري لنا النعناع هنا. درت هنا النعناع. ديري لنا هنايا ماش. هنا كاين ديال تخ. لا هنايا يجي شباب. لا عالم هنايا. ça y est ما ça y est c'est fini. على بالك انا بعد انا ça y est انا خلينا نعاود ندير، انا ندير على عبله فارع على بالك تهضر. انا منا ندير ال retour. شكاين شبا يصرى. قالت لك كي تاكل من هذا بزاف ريسكل. هذا يقتل له اخر غادي كينات تعايروا فينا بالهبال، تعايرني انا بالهبال يهبلكم. البهلول الدواء، البهلول دعوة. دير. مخري كما ده لمي روحك ما تقوليش قعدة الحيوانات كاع العام وانا نهدر. سلمي على النعمه، سلمي على النعمه، هي تهرب وتخلينا. صايك. زيدي سلمي، طلع لي ديك السما. شاورني طرطق. لا كاس على هي طلع. هادي خليني غادي كينام. جميلة ما تعرفيش طيبين. اما نكثر. جميلة ثاني. ما نعرفش نطيب لاتاي. هي وديك الشوش هي اللي درتيها. طيب normal طيب. قال لك ما درتيش لاتاي. طيبتها على ما قال لك ما تعرفيش، ما قالها لكش في عينك ضروك. لا قال ما شحتش. طيبتيه très très bien joli. راك تسمع. Formidable. انت ما قلتليش، انت كاع ما تقولش. بيتزا 20 sur 20. درتي لاتاي 20 sur 30. زفاف. اسمع. كلينا البقال وكلينا بالباستا بالاخر كليناه. شت. قال لك ما تعرفيش ديري المقارون. لا عندك. ما تعرفيش ديري المقادير. لا حبسك حبس كيف شحال تربي ما كليناش كملناه. كليته كملته. سيدي محمد بوجلال سيطوني دقيقة. سيدي محمد بوجلال والوليان النايمين يلغوا لي الليلة قبل غدوه. لا قال لك انا سقمت لك المقارون وما عرفتيش ديري وغير تحوصي وخلاص ما حرقتي روحك. والكيكوطه طاحت عندك انا خفت على يقول تهرسها. ما تصلحش الغلطه، ما تصلح. قلت لي دست، قلت لي هرست الكيكوطه ودستها. بصح انا غايب وربي حاضر. جميلة انا غايب والرب حاضر سبحانه. ما نخليلكش كيكوطه. اما انا قبيت هرسيني. ما نخليلكش ال service. جميلة شفارك راهم يطيحوا ما عجبتينيش.